مرحبا شباب، رجعنا بفيديو جديد تعليم اغنية يبا يبا له يمشي الردلي الغزالي. نبدي بالفيديو. طبعا نشرق الري، نشرقه. نبدي بالفيديو. هاي المقطع الأول تصير هيج. المقطع الثاني شوية ركزوا عليه، شوية بيه صعوبة. يقول هيج: بقى لي يوم ما شفت اليوم. المقطع الأخير هسه نعيده، خلينا نعزف هاي. المقطع الأخير هسه عزفته آخر شي إذا شفتوه. سوري غلطت. طبعا الايقاع صعيدي، وطبعا تنعاد بغير لحن، تغير الصوت وتعيدها مرة لوخ. وهاي الأغنية كلش سهلة وبسيطة، وإذا تحبون اطلبوا أي طلب أغنية وإحنا نعلمكم إن شاء الله. وأنا هم دا أتعلم يعني جديد. مع السلامة، ثانك يو.